انترس شحنات بس بواليات. مع الموصل شنو؟ انترس شحنات. وعند الاستمرار بإضافة الشحنات يؤدي إلى ازدياد جهد الموصل. الجهد مال الموصل ايش بيه؟ راح يزداد الجهد اللي هو شنو رمزه؟ في. وبذلك يزداد المجال الكهربائي. ايضا راح يزداد من هو؟ المجال الكهربائي. المجال الكهربائي طبعا رمزه شنو؟ اي. رمز المجال الكهربائي مما يؤدي الى حدوث تفريغ كهربائي. يعني هاي الشحنات شنو؟ راح تتفرغ مما يؤدي الى حدوث تفريغ كهربائي خلال الهواء المحيط به. حبيبي This style has been في يوم أول حلقة من I was 2 years old when I learned that the Santa Monica Proper, a member of Design Hotels. الامتحان الوزاري. سؤال: نادرا ما يستخدم الموصل الكروي المنفرد المعزول في تخزين الشحنات الكهربائية. ليش ما استخدمه؟ جواب: لأنه يخزن كمية محددة من الشحنات الكهربائية. يخزن كمية محددة من الشحنات الكهربائية. هذا موصل يخزن كمية محددة من الشحنات الكهربائية، وعند الاستمرار بإضافة الشحنات. بس بقى ايش قاعد اسوي؟ اضيف له شحنات. وعند الاستمرار بإضافة الشحنات. وعند الاستمرار في إضافة الشحنات. يعني ايش قاعد اضيف له؟ هو بيه شحنات واني بعد شنو؟ قاعد اضيف له شحنات. انترس شحنات. وعند الاستمرار في إضافة الشحنات يؤدي إلى ازدياد جهد الموصل. بعمل اللي راح يزداد؟ يؤدي إلى ازدياد جهد الموصل، وبذلك يزداد المجال الكهربائي. بعمله بعد ازداد؟ وبذلك يزداد المجال الكهربائي مما يؤدي إلى حدوث التفريغ الكهربائي. يعني هاي الشحنات راح شنو؟ تتفرغ. صار عندك شنو؟ تفريغ كهربائي خلال الهواء المحيط به. من الأسئلة المهمة جدا واللي انذكرت أكثر مرة بالامتحان الوزاري. زين، ملاحظة: لحساب جهد الموصل، هذا الجهد فيه، لحساب جهد الموصل الكروي على البعد R، على بعد R عن مركز الشحنة. من يا قانون احسب جهد الموصل؟ اريدك بس تحفظ لي القانون، لان هذا لا عليه مسائل ولا عليه اي شغله. لحساب جهد الموصل نستخدم له هذا القانون بس بوالي، اللي هو شو يقول؟ في يساوي كي كيو على ار. في اللي هو جهد الموصل بوحده الفولت، كي اللي هو ثابت كولوم انت ماخذه بالثالث متوسط قيمته 9 في 10 أس 9، وكيو اللي هي الشحنه بوحده الكولوم، والآر اللي هو البعد بوحدة المتر. يعني إذا قال لك ما هو قانون حساب جهد الموصل، شو تقول له؟ في يساوي كي كيو على آر. شنو قانون جهد الموصل؟ في يساوي كي كيو على آر. شنو قانون جهد الموصل؟ في يساوي كي كيو على آر. هسه هناك عرفنا شغلة، إنه قبل كان أكو جهاز اسمه موصل كروي منفرد معزول، وهذا الجهاز شمرناه. ليش شمرناه؟ لأنه يخزن كميات قليلة من الشحنات.